بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما النصر إلا من عند الله، وما توفيقي إلا بالله، وكم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة، والشكوى لغير الله مذلة، وحسبنا الله ونعم الوكيل في كل من تجاوز ظلما في الانتخابات الأخيرة لمجلس الشيوخ، ورب العباد كفيل بكل شيء. بداية لا أجد من الكلام ما أقوله بعد ظهور النتيجة، ولكن أنحني شكرا وتقديرا وامتنانا لكل أبناء محافظة قنا العظماء شيوخا وشبابا ونساء، بداية من أبو تشت حتى مركز قوس، وإنني مدين إلى أن يرث الله الأرض وما عليها. لكل أبناء المحافظة، وأي كلام سيقال مني أعتقد أنني لن أعطي الناس حقوقها، ومهما أقول ومهما أشكر فأنني مدين لكل أبناء محافظة قنا، ولكل من وقف معي حتى من خارج أبناء محافظة قنا ليؤازرني في تلك المحنة. لن أجد انتخابات شاهدتها طيلة حياتي حدثت في محافظة قنا أو غيرها بتلك التحديات والتجاوزات التي كنت لا أود أن أتحدث فيها قبل ظهور نتيجة الانتخابات. ماذا نفعل حيال أحزاب سياسية نسوا الله فأنساهم أنفسهم. نحن ليس لنا مشاكل مع أحد. عملت نائبا لمدة 23 عاما، 4 دورات تقريبا، لم يحدث لي إطلاقا ما شاهدته اليوم، حتى أنني حصلت في يوم من الأيام على دورة بالتزكية، ولكن ما شاهدناه من حزب مستقبل وطن على وجه التحديد في مناصرة مرشحيه وفي قياداته التي تقود الحزب. أقول ماذا؟ كراتين، سيارات، مال سياسي في أسعار الصوت. خلقنا بورصة في الانتخابات، واعتقد ان قنا كانت الشاغل في جمهورية مصر العربية، وبالتحديد عبد الفتاح دنقل هو المستهدف. ولكن أنت تريد وأنا أريد، والله يفعل ما يريد. لو أنفقت كل ما في الأرض ما ألفت بين قلوبهم. لو أنفقت كل ما في الأرض ما ألفت بين قلوبهم. ولو اجتمع أهل السماء والأرض على أن ينفعوك بشيء ما نفعوك إلا بما قدر الله، ولا على أن يضروك بشيء لن يضروك بشيء إلا ما بقدر الله. إخواني أحبائي أبناء المحافظة على وجه العموم، وأبناء مركز قفط على وجه الخصوص، أقول لهم جميعا شكرا وتقديرا، وأسجد لله وأركع لله شاكرا، حيث أن رب العباد أراد بي خيرا، إنه رحيم غفور بعباده. وأنا شخصيا أود أن أقول في كلمتي الأخيرة أنني مدين لمفاجأة من العيار الثقيل من مركز قفط، أنني قد التزمت مع 2 أشقاء، اللواء سيد فؤاد أبو زيد واللواء نبيل بخيت. هؤلاء صفوة المجتمع، وإنني لن أشكل في جمع أو طرح أو ضرب نتائج الانتخابات أو أخطاء حسابية أو غير حسابية، ولكن الخطأ وارد في الصلاة، لأننا كنا عقدنا تحالفا ثلاثيا محترما بين ال3 المرشحين المحترمين، وكان التحالف قاصر، وأدينا اليمين والقسم أن كل واحد مسؤول عن قريته الأم، بل
مسؤول فيما يملك يمينه. يعني أنا لو في أصوات في القاهرة وأملكها ستكون للتحالف. وكانت المفاجأة من العيار الثقيل لابد أن يعلمها القاصي والداني. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أو تأكدوا، وانقلب السحر على الساحر والكذب قد يكون انتهى، حتى أنه بالأمس وفي نهاية اليوم دلالة على ادعاءات باطلة كاذبة كانت في صورة مسلسلات يومية من الشارع القنائي. قيلت أن رجالة عبد الفتاح دنقل تم القبض عليهم في قرية حجازة أثناء تقديمهم رشاوي انتخابية، وهذا كذب وافتراء، ولا نقول إلا حسبنا الله ونعم الوكيل. ما هي المفاجأة يا سادة؟ مركز قفط قام بالتصويت رجالا ونساء وشيوخا 18,465 صوت انتخابيا، حصل فيهم النائب عبد الفتاح دنقل أو المرشح عبد الفتاح دنقل على 16,916. ومع حسن الطالع أن مركز قفط 8 بلاد: البراهمة، القلعة، قفط، بئر عنبر، الشيخية، الظافرية، كلاحين الحاجر، مدينة قفط. المفاجأة أن اللواء نبيل أخذ 15,309 صوتا انتخابيا، وأن اللواء سيد أبو زيد حصل على 15,341 صوتا. معناه أن التحالف ليس قاصرا على القلعة أو على الصمتة أو على النجمية. في قفط كان مفاجأة للجميع، كانت مفاجأة للذين يريدون التشكيك، وأن الأرقام لا تكذب، وأن الحقول والمستندات والنتائج موجودة قيد أكبر هيئة قضائية وهي وزارة العدل الممثلة في محكمة قنا الابتدائية واللجنة العامة لانتخابات الشيوخ. إذن كان معي الاثنين مرشحين معي في البراهمة وفي الكلاحين وفي الشيخية وفي بئر عنبر، وهذا دين آخر سأتوجه به لكل بلاد مركز قفط وقراها وأقبل رؤوسهم وأيديهم، لأنهم نصروني ووقفوا معي ولم يكتفوا أن يعطوا المرشحين الآخرين أصوات، وأن مرشحين الثلاثة الذين ينتمون لأحزاب سياسية نتائجهم مدونة. وأنا أردت أن أضع هذا النتائج على صفحتي، وعلى من يريد التأكيد أو لديه الشجاعة الأدبية أن يشكك في رقم واحد فنعم يأتي ليشكك في رقم واحد في قرية واحدة. ولكن أقول لأبناء مركز قفط أنا مدين للمرة الثانية لكم أنكم التزمت معي ورفعت رأسي بعد التحالف المشهود له تاريخيا في مركز قفط وقرية القلعة بحضور اللواء نبيل واللواء سيد، وأن ما حصل عليه النائب سيد وما حصل عليه النائب نبيل في قفط يعد نموذج يحتذى به ويؤكد حب كل أبناء مركز قفط رجالا وسيدات وشباب وشيوخ على موافقتهم وعمل موقف رجولي لنصرة عبد الفتاح دنقل. وأنا للأسف هذه القرى ومدينة قفط والنجوع لم أطالبهم بأنهم يلتزموا في التحالف، ولكن عندما حضروا الديوان عندي في الاجتماع المكبر قلت لهم أنني أديت اليمين وحلفت على التحالف ألا نخون بعض، فأنني كنت نعم الوفاء ونعم الإخلاص، واحترمت قسمي واحترمت كلامي. وكان مركز قفط نموذجا عظيما مرة أخرى
أن كل القرى والمدن والمدينة التزموا بالمرشحين الآخرين، والأرقام أمامكم تقول ماذا حصل سيد فؤاد أبو زيد، وماذا حصل نبيل، وماذا حصل المحرجي، وماذا حصل محمد كمال، وماذا حصل الأخ عبد الراضي عربي. وهذا حقيقة نود أن نوضحها ونؤكدها، ومن يريد أن يتأكد من تلك الموضوعات والأوراق الموضوعة من النتائج عن مركز قفط بالتحديد فمرحبا به أن يتوجه إلى المحكمة أو يرجع إلى الوكلاء الخصوصيين في كل لجنة. الوكيل الخاص سيأتي له بصورة من المحضر في الفرز المبدئي الذي تم في كل لجنة فرعية. حصلنا على أكثر من 90% من محاضر مركز قفط معتمدة ومختومة بتوقيع القاضي عن كل لجنة، حتى نؤكد المعلومات ونقول العهد وعد أو الوعد عهد، وإن يعني من آمنك لا تخونه ولو كنت خاين. وضربنا مثل عظيم للائتلاف الثلاثي. وما أسعدني الآن أنني قرأت بيان عاجل للواء نبيل بخيت قد شكرنا وشكرني على وجه الخصوص، وقال أن عبد الفتاح دنقل ضرب مثلا رائعا في الالتزام، بينما ثلاثة مرشحين الحزب قد يكونوا غير ملتزمين، والأرقام الذين حصلوا عليها الثلاث بها تفاوت ملحوظ. والذي يؤكد أننا أرقامنا حقيقية نحن الثلاث، ونحن لن نخون بعض جميعا، أن اللواء سيد فؤاد أبو زيد حصل على 84,000 وشوية. هذا رقم يحتذى به، وهذا رقم يجب الوقوف عنده. اللواء نبيل بخيت المحترم ورجل الأمن الدولة سلفا حصل على 76,000 وكسور. عبد الفتاح دنقل حصل على 94,000، وهذا يؤكد التقارب في الأرقام. أما أنا قصدت أن أتحدث عن مركز قفط فضلا عن أنني أملك بلاد في مركز قنا، كرم عمران والطويرات والديرين وأبنود وبلاد كثيرة وغرب النيل بالكامل. أما النتائج التي تحصلت عليها مبدئيا وضعتها على الصفحة، وهي الطويرات والديرين، ودول كانوا دائرتي في الشورى، ودول ضربوا مثلا رائعا عندما ذهبت لهم وقلت لهم انني متحالف، وقفوا معي واعطوني كما اعطوا سيد فؤاد ابو زيد، واعطوني تقريبا بما اعطوا اللواء نبيل، عشان هذه القرى تتبع مركز قنا وليس مركز قفط. اشكر مرة اخرى مركز قفط على جزئية واحدة غير الاحتفال الذي قاموا به بالامس، مدين لهذه المحافظة بالكامل مرات ومرات ولكل المحافظة، ومدين لمركز قفط أنه حافظ على العهد وعلى الوعد، وجعلني قامة كبيرة أن التزم بالاثنان المرشحين الآخرين، وأعطاهم الأرقام العظيمة التي سبق أن تحدثت بها في بداية الجلسة الكريمة. وهذا كلام عظيم، وسأذهب إلى كل مركز قفط ليس أشكرهم أنهم أعطوني أصواتهم، ولكن أشكرهم أنهم نصروني مع التحالف معي، وصوتوا جميعا إلى التحالف الثلاثي بين عبد الفتاح دنقل وسيد ونبيل. حتى لا أطيل، أشكر كل أبناء محافظة قنا مرة أخرى. سيكون لي حديث عن التحديات والظلم الذي تعرضت له. سأقول لكم ماذا فعل النواب الحاليين تجاهي في كل المحافظة. سأحكي لكم ماذا فعل النواب القدامى. سأحكي لكم على رجال أكلت معهم عيش وملح، إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع، لإناس نواب سابقين وقامات عظيمة قد تخلت عني في أحلك الظروف، وأقول لهم إن لناظره لقريب
وأن رب العباد لكفيل بخلاص العباد، وأن الظلم ظلمات يوم القيامة، يوما لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ولا يفوتني أن أشكر فريق العمل الذي أشرف وأدار الحملة الإعلامية الممثلة في الأستاذ إبراهيم النابي ابن قرية العوضات وابن صديقنا العزيز رحمه الله، وهذا شاب طموح وسيكون صاحب شأن عظيما إن شاء الله، ونتعشم له مستقبلا باهرا. أما فريق العمل القائم على عمل التوكيلات والسيارات لا أجد ما أقول لهم غير أنني أنتم أبنائي وأنتم إخوتي من كل أبناء قرية القلعة الذين سيروا حتى ساعات متأخرة وقاتلوا من أجل توزيع التوكيلات، وقاتلوا من أجل مراقبة السيارات وإخراج المواطنين. وأشكر كل من قام معي بالاتصال تليفونيا أو بتهنئتي أو بمؤازرتي أو بالسؤال عني، وأقول له إن شاء الله ستجدونني عند حسن ظنكم. بشكر مرة أخرى كل قرى مركز قبط والمدينة لالتزامهم معي الكامل أمام التحالف الذي كنت منضما إليه. وإن شاء الله وددت أن أشكرهم في هذه الجزئية قبل أن أشكرهم فأنهم أعطوني ثقتهم، ولكن إلا أولى من أن أعطوني أصواتهم لنفسي أنهم نصروني وكبروا بي في تلك الأصوات في 8 بلاد مركز قفط. أشكرهم مرة لثقتهم لصوتهم لي، ومرة لأنهم التزموا معي جميعا في التحالف، والحمد لله رب العالمين. أشكر كل الذين من نواب سابقين أقربائي ومن قيادات شعبية من كل مدينة قفط ومن كل أبناء مركز قفط الذين كانوا يتجولوا معي في زيارات ميدانية وسهروا حتى ساعات متأخرة من الفجر، قيادات تنفيذية وشعبية وإعلامية. فأنا مدين لكل الناس، واللي يقول أنا مدين لكل الناس ده شيء عظيم جدا. وسيأتي اليوم إلى أنني ربي يعطيني الصحة والعافية أن أؤدي هذا الدين وهذا الجميل للجميع. زي ما سمعنا البيان لسيادة النائب عبد الفتاح دنجل مجلس الشيوخ 2020 لدائرة قنا بيدل على مصداقيته في التحالف بين اللواء سيد فؤاد أبو زيد واللواء نبيل بخيت. وما يدل على مصداقيته طبعا الأرقام في محكمة قنا الابتدائية في اللجان الفرعية. وطبعا زي ما شايفين حضراتكم من الإجمالي الأصوات بمركز قفط إن سيادة النائب عبد الفتاح دنجل واخد 16916، واللواء نبيل بخيت واخد 15309، واللواء سيد فؤاد أبو زيد واخد 15341. وده يدل على مصداقيته إن مركز قفط بالكامل وليس قرية القلعة اللي هي مسقط رأس سيادة النائب عبد الفتاح دنجل إن يتم التحالف على مركز قفط، وناس قفط وقفت على العهد اللي تم بلسان سيادة النائب عبد الفتاح دنجل إن ناس يا جماعة أنا بتحالف مع اللواء نبيل بخيت واللواء سيد فؤاد أبو زيد. وطبعا يا جماعة أي حد شاكك في الأرقام بتاعتنا وشايف إن هي أصلا ما فيهاش مصداقية، طبعا اللي يحكم بينا محكمة اللجان الفرعية بمحكمة قنا الابتدائية. عادي ممكن أي حد يروح ويشوف ويسأل على الأرقام، هيلاقي الأرقام بتاعتنا مطابقة فعلا بالأرقام اللجان الفرعية بمحكمة قنا الابتدائية. وكمان أيضا دليل يثبت على مصداقية سيادة النائب عبد الفتاح دنجل بيان اللي نزلوا على صفحته، بيان عاجل كان من سيادة اللواء نبيل بخيت يدل على بيانه ان المصداقيه ان سياده النائب عبد الفتاح دنجل كان على العهد، واني ما خانش التحالف اللي تم بين اللواء نبيل بخيت واللواء سيد فؤاد ابو زيد وسياده النائب عبد الفتاح دنجل. شكرا جدا لحضراتكم.